أكبر. وأذنت لك بالطريقة النقشية والقادرية وطرقها المتعددة، وأذنت لك بالاسم الأعظم الله، ظهورا للفكر وذكرا في القلب ليلا نهارا. وأرجو الله أن يفتح عليك في الحديث أكثر، وفي العلم أوسع، وفي الطريق معرفة وعروجا. آمين. فتح الله عليك. آمين. وأشهد الله أني أحبك. الله يا وتكتب لي هذا السند. حاضر يا سيدي إن شاء الله. حاضر يا سيدي. يصلكم إن شاء الله. أنا بالخدمة. هذه السلسلة العالية. نعم يا سيدي. पहुंचा दिया जाएगा إن شاء الله. وهنا حلقة الإجازة سيدي. ما شاء الله. أنت كذلك أجيزني بالتشريف، أنا لست أخي، ولكن أنا أريد هذا. سبحان الله. فلا مناص من ذلك. امتثالا لأمرك وتحصيلا للسعادة من الله سبحانه وتعالى، وتحصيلا لما منحك الله سبحانه وتعالى من معرفة وعلم وسلوك، فإني لمحض امتثال أمرك أجيزك في السجدة. تقبل الله سبحانه وتعالى منا ومنكم، وجعلنا متبعين لسنة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم، مبتعدين عن البدع والخرافات، وسالكين مسلك أهل السنة والجماعة ومسلك الأولياء الصالحين المتبعين لسنة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا جميعا وأن أسلك مسلكك باتباع السنة. بارك الله فيك.